السلام عليكم عشاق كل ما هو طبيعي bio. جيت نهضر لكم اليوم على اوراق المورينغا. هاد الاوراق هذه اللي مليئة بالفيتامينات، الكالسيوم، البوتاسيوم، كاين vitamine C، فيها ال vitamine A، كذلك فيها الحديد، فيها البروتين، كتحتوي على بزاف ديال الفيتامينات والمعادن. هاد النبتة هذه البنات كتخفف من حده الربو، الناس اللي كيعانيوا من الربو، وكتقلل من مستوى السكر في الدم. كذلك كتعزز يعني المرضعه كيكثر عندها الحليب ملي كتشرب هاد الاوراق المورينغا، وكتقلل هاد الاوراق المورينغا من سوء التغذية عند الاطفال، وكذلك من فقر الدم، وكتهدئ الالم اللي كتكون في الجهاز العصبي، يعني الذات ديال كاملة كتكون كتحرقك وانت ما عندك حتى شي الم، ما عندك حتى شي مرض. كذلك زيادة الرغبة الجنسية وسوء الامتصاص، يعني الفيتامينات اللي تناكلو.